لما جيت اكتب عن امي، لما جيت اكتب عن امي قلت عنها شايله همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت يا ما حاجات جديده مش كتيره. لما جيت اكتب عن امي عجز قدامي القصيده، شايله سري كان زماني بيني وبينها حبل سري، اتقطع يوم الولاده وتوصل حبل الوداد. حبها ما تحولش عاده من كلام رب العباده، حبها اصلا عباده. لما جيت اكتب عن امي كتبت عني انا، قام الالف زعق وقف قال لي يا ولد افهم، انا اسم مشترك في اسم من لا شريك له، واول الام الف واول الاسم الف. اسمي كنزي عمرو. سمعتي يا كنزي ان انت بتقولي شعر؟ اه. سمعينا ايه بقى؟ لما جيت اكتب عن امي، لما جيت اكتب عن امي، لما جيت اكتب عن امي قلت عنها شايله همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت يا ما حاجات جديده مش كتيره. لما جيت اكتب عن امي عجز قدامي القصيده، شايله سري كان زماني بيني وبينها حبل سري، اتقطع يوم الولاده وتوصل حبل الوداد. حبها ما تحولش عاده من كلام رب العباده، حبها اصلا عباده. لما جيت اكتب عن امي كتبت عني انا، قام الالف زعق وقف قال لي يا ولد افهم، انا اسم مشترك في اسم من لا شريك له، واول الام الف واول الاسم الف. برافو عليك. حافظه حاجه كمان تقوليها لنا؟ حافظه حاجه كمان تقوليها لنا؟ لا مش قوي. ماشي، برافو عليك. شكرا.